حود حود حنان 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 انت مش بردان يا ولا؟ الدنيا برد قوي ووحشة قوي. هدى نام احلم هنم صحيح. انت ازيك يا حود؟ هدى كويس. هنم ايه جابت هنا وقتي؟ ما كفاكش وحده يا ولا؟ حستيني هانم. هدى اهرب منهم، هما سافوني اهرب سابوني. حد عايز حوده هانم؟ هو كنت عايز منك قلق واحمد امي. مبروك عليك ولا هانم، مبروك. اسكت يا حود. مبروك. اسكت بقى. انت هانم جد جد تتجوزني يا ولا؟ هدى نام، هدى احلم. في سهام، في سهام. هدى نام. يا ريتني سمعت كلامك يا حود، يا ريتني سمعت كلامك. الولا طلع كداب، ضربني على قلبي بكده. كل اللي قلته طلع صح. يا ريتني سمعت كلامك. العيال هيشاوروا عليا ويقولوا العبيطة اهي، العبيطة اهي. منه لله، منه لله. ايه اللي معاك كده؟ رجعت من مصر بره كده ليه؟ روح على شغلك يا دكتور. هانم ادخلي. في ايه؟ ايه اللي حصل؟ خلصت. هي اللي خلصت حفلة عيد ميلاد اختك؟ خلصت. اوعي يا هانم تكون البت ولا خالتها تكبروا عليكي وانتي ما طقتيش قمتي جايه. هند يبقى حصل. طب ورحمه امي اللي مغطيها التراب؟ لا نروح لها نولع فيها هي وخالتها والمعادي تامن. طب بتضحكي ليه يا هانم؟ في ايه؟ ريحيني. هو انا يا بت باين عليا حاجه؟ تبين عليكي كل حاجه. طب ما تقولي لنا حاجه منهم يا بنت. الحكايه فيها شفيق. امي روحي مدرستك. مدرسه ايه دي اللي عايزاني نروحها يا هانم؟ في ايه؟ ما تقطعي. الله ما تتكلمي يا هانم. بالله عليكي يا سلمى تسيبيني في حالي. انا مش رايحه مدرسه يا هانم. طب قولي لي يا بنت، الفستان ده حلو عليا ولا الجلابيه كانت احلى؟ الاحلى لو اتكلمتي وريحتيني. في ايه يا هانم؟ شفيق ما طلعش. شفيق؟ شفيق ايه؟ طلع متجوز؟ هيتجوز. هيتجوز مين؟
واحدة حبيبتي قوي. طب والله ما يستاهل، ده مقشف ومقيح ومصدي، ده ما حلتوش حتى أوضة وصالة. اسكتي، انتي ما عرفتيش؟ مش طالع عنده فيلا وعربية وعيلة وناس، ناس كتير قوي يا بت. ايه كدب عليكي يعني ولا ايه؟ كداب، طلع كداب وكدبه مالوش داي، وان شاء الله ما يبقى له زي. ايه يعني حب وراح؟ مش كده يا بنت يا سلمى؟ واني ولا يهمني. طب وربنا ولا يهمني. عياط يا هاني، انا عايزاك تعيط. اقول لك امسكيني من شعري، امسكيني من شعري واضربيني، مش غليك بيا يعني. بس ما تعمليش في نفسك كده، ما تكبريش. عيط على مين يا بنت وليه؟ ما يستاهلش، والله ما يستاهل. قومي روحي مدرستك وتطلع مين مقصوفة الرعبة اللي هيتهببوا يتجوزها.